شوف الصين وين وصلوا واحنا وين. شوف هذا الجهاز ايش كبره، خلت له glass قدره، وعلى الكمية مال الشامير راح تطلع من هذا ال glass. 放几个小咸蛋。 خلت له ملح شوية. 这是啥？ يعني مستحيل اكو هيجي شيء. شوفوا ايش كبره، يعني اكبر من ال glass بشوية. شوفوا الكمية ايش قد راح تطلع. خلته شوية على النار. بس مستحيل اكو هيك جهاز. شوفوا ايش كبره مع الكمية اللي راح تطلع، يعني مستحيل. 盖住，给我放袋里。 هاي بونيه خليت راح تفتح الجهاز، شوفوا ايش قد راح تطلع. 往上掰，3、2、1， شوف. 哎呀妈呀，太简单了。 زين وين كان هاي؟ وبعد بيها. 整出来。 يعني كل هذا كان بهذا الجهاز؟ 这个预售款不炸好了。 والكمية ما شاء الله.